الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين، الرحمن
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالي لا منجا منك ولا ملجا إلا إليك برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار وادخلنا الجنة الفردوس من باب الريان برحمتك يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك يا الله وبجودك يا الله وبكرمك يا الله وبإحسانك يا الله وبعفوك يا الله وبمنك يا الله وبإحسانك يا الله وبجلالك يا الله وبجمالك يا الله وبكمالك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في ديار المقامة لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله على أعدائنا جيلا حسبنا الله على المقتتفين حسبنا الله على الغاصبين حسبنا الله على القاتلين حسبنا الله على الذين يسيرون نار في نجيا برحمتك يا ارحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم انهم لا يعجزون اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم ولا تاخذ منهم عهدا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم امنا في اوطاننا وامنا في بلادنا وامنا في بيوتنا وامنا في مساجدنا وامنا في طرقنا وامنا في بقاع أرضنا جميعا برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم انزل السكينة على نيجيريا اللهم انزل السلامة على نيجيريا اللهم انزل الرأفة والطمأنينة والمطر على نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا من المتقين إماما اللهم إنك
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، اللهم اغفر موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية، ولنبيك بالرسالة، وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعفي واعف عنهم، واغسلهم بالماء وفرج نفيه من الذنوب والخطايا، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم جازهم بالحسنات إحسانا، والسيئات عفوا وغفرانا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا بعد الموت، وارزقنا جوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، يوم لا فومان ولا بنون، إلا من أتى الله بقلب سليم، اللهم بلغنا آخر رمضان، اللهم بلغنا آخر رمضان، اللهم بلغنا آخر رمضان، وتسلموا منا آمنين، برحمتك يا أرحم الراحمين، تسلموا منا آمنين، مأجورين منك يا رب العالمين، يا عزيز يا غفار، يا رب العالمين، عنت العدون وجاروا، ورجونا الله مجيرا، وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله نصيرا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.